هذا راه ما بقاش خنشوش، هذا راه ولا ماكينة نجاره. عروب عروب. من دايرك لاباس؟ اش فيقاني؟ الفرقة جاو يتريليو، صبنتي لهم التونيات. راهم مصبرين. شحال هادي في الساعة؟ 10. وعلاش خليتي لي نعاس هاد الوقت حاد؟ الله يهديك، اش غتقول لك النعاس وسط هاد الدراكم؟ كيبقى الواحد غير سارح غير سارح. اش غتقول لك؟ كنحس بعظامي مدقدقين وراسي كنحس بيه غادي يتفرقع، وباقي داك البوق ديال العرس اللي خدمنا فيه باقي كيصفر ليا في ودنيا. وانت اش قضيتي ليا بهاد الخدمة في العراس؟ هادوي الناس تخدم في العراس وتجيب الميكات عامرين الحومات والدجاج وبسطيله، يا وتا غا كل ليلة غا كل ليلة تمجاني مكمل القراعي في كبوط. الله اخويا، ما بان لك فقاص، ما بان لك كعب غزال، بانو كعب قريعات. لا هو الفقاص كيبان لي حدا. دابا علاش مفيقه ليا؟ اش باغا؟ فين البرا والخير؟ سوليني انا على البرا والخير، انا سوليني على الكلاب الا مصدعك شي درسه وبغيتي نفكك منها. وانت الا صدعتك شي درسه شكون غيفكك منها؟ العدو. انا درسه؟ لا غير كنضحك معاك حادة، انت درسه ديال العقل، ولا خطيتيني غادي نبقى بلا عقل. ودوخني دوخني بالهضره. علاش بغيتي البرا والخير؟ تخيطي شي كسوه جديدة شي كليه جديد؟ بغيت نرقع سروالك. ويلي وانا غنمشي بسروال مرقع في الزنقة؟ واش فيها؟ العيشة مرقعه، الكسوة حتى هي مرقعه، شريتي السروال وقطعتيه بالصحة. فين الجراره الفكات الجرة؟ غتكون في الكوزينة. ويلي عباد الله، قال لك الكوزينة. يا كوزينه راه خاص تكون فيها الخضرة ماشي البرا والخيط. شمتيني كل نهار الاول عطيتيني راس الخيط ما كنتش غنتزوج بيك، وقول كلامي ما كاينش. كلامك هو اللي كاين حادة. وكتشخر بزاف. انا غير كنشخر، انت راه كتكيطي. انت راه ملي كيتلاقاو السنانك مع بعضياتهم غير تران وفرانه، ولا مكازه ديال الريدوات. وحاجه اخرى ديما كنبغي نسولك عليها وكننسى، شتك ملي كتكوني ناعسه وكتحلمي كتكوني كتركلي وكتهضري بالصبليونيه، ياك ما ناوية تحرقي؟ والله انا في ديك الساعة من الغدين ما نكره غير نفيق ونهز الكلاب ونبدا غير ننتق ونلوح ننتق ونلوح تنخليك حفيانه، ونصاوب لك صباط بحال هذا وسيري كولي السويله. وهلا يحييك قالك سويهله. انا ويعره ويعره ويعره، انا راه غسناني كيتحركوا من الشخير ومن الظلام ومن الفا ومن هاد السكنة الزينة. مالها السكنة؟ مالها بخير، ياك تحت الشتا كاع وما لابتش بخير. لا لا بخير وعلى خير، غنفتح الشرجم قدامي القبوره، ساكنين جنب الروضة، قول وسط الروضة كاع. مزيان باش نهار تموتي غير نحل الشرجم ونلوح وتجي قد قد في الحفرة بحال كنلعب الجولف. يا الناس راه كتسكن حدا الحدائق ولا لاكور ولا الطبيعة ولا مونتي كارلو. وتباك الله يرحمه جا تاج الروضة وسكن. راه ماشي با اللي جا جنب الروضة، راه الروضة اللي جات جنب با. وعلى ما حكى حد الله يرحمه، ملي جاي يكري في هاد الدار كان لالا مول الارض ديك الساعة كيبيع المتر ب 60 درهم للحيين. شوية هو يندم، قال انا مصيد، هو يقلب ولا لالا كيبيع المتر ب 5000 درهم للموتى وصماش. معلم، والله الا معلم. معلوم معلم. راه كلشي هادشي من باك، كون قراك ولا علمك شي صنعه اخرى كون راك تتبع خير وعلى خير. كاين اللي تعلم صنعه وحل فيها، وكاين اللي تعلم صنعه وحلت فيه. وقول كلامي ما كاينش. كلامك هو اللي كاين حدا، كلامك هو اللي كاين. اجي حدا يا قالك الصنعة الا ما غنات تعيش، وحنا عايشين بخير وعلى خير الحمد لله، ما لناش ناقصنا. وزايدونا حدا، واش هذه صباح الخير اللي فيقتي لي بها؟ هذه صباح النور، هذا هو العصير اللي جايبه ليا. غنقير في الليل، نقير في الصباح، نقير نقير نقير. Allez dégage ال bagage. يما ال bagage، انا كان كيحسب ليا فيك الادب، بصح انا واقيلا غلطه، انا غلطه. كيفاش غلطه؟ بلاتي بلاتي بلاتي، الدار اللي تزدتي وكبرتي فيها بابها معاش مقابل؟ مع الحبس. والصباح مني كتفيق اش كتشوف؟ المحابس القدام خارجين والجداد داخلين، وهما الجداد اللي داخلين حادة كثار من القدام اللي خارجين. وداك الشيء علاش كبرتي ظريف، الخوف. ايوا قول كلامي ما كاينش. كلامك هو اللي كاين حادة، ولا هاد القضية عمرني ما رديت ليها البال. او كيفاش كبرت قدام الحبس وملي مسك عليا الله وتزوجت سكن جنب الروضة، ومشكلة هادي. وقلت انا جاو تا حدا باك وبناو الحبس، يا ربك. صافي يا حادة صافي، والله الا عندها الحق، انا عمرني ما رديت لها البال بهذه القضية هذه. وهي على هذا القبال هذا باع الروب من برا مع راسو. C'est pas possible. ياك سيدي ربي انا درويش، مال الدرسه ما تسلط عليا غير انا. مالي يا خويا ما تجي العدو ديالي اللي ما يحملني ما يقبلني، باش تعادي انا وخيمت. والله اخويا وتشوف شحال مبرعه بالماكله، الماكلة المخيره نشريها ليا انا نتسيسه ونتهلا فيها هي، وعلى الاخر تدور فيا وفي نصاصه الليل الحقره هذه. والله السي الهاشمي الا ملي تفرقت انا. السي عباس، انا اسمني العربي. واسمح لي يا سي التهامي، معنا تفرقت انا وياه، معاه غادي السي انا. عباس، انا عارف الدرس الله يكون في العون، لا، لا. كتلف انا اسمني العربي العربي العربي. واسمح لي يا ودي السي بشعيب، انا قلت لك اخويا. السي عباس، انا راه صاحبك العربي العربي. ولا تديش علي انا باع الروبو. ويلي ويلي الدرس ديال بحال هكا. ويلي حبيبي وخويا اللي تفرقت انا وياه هذه 3 السوايع انكرتو دغيا. شي الدرس اش دير؟ ناري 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 على الدرس ناري، وبالخصوص الا شداتك في ديك الربعه. كاين. قول لي يا بعرو، ملي كنت انا وياك في هذاك العرس اش من ساعة تفرقت انا وياك؟ شي 3. ما تكونش 4 وثلث؟ 3. وقيلا 5 قل 20. ما نظنش السي عباس 3. ما تكونش 7:25. والمهم تفرقت انا وياك في 11 وثلث، ولا ما عرفت 6 قل قسم. لا. ما تكون 6 وقسم. الا كثرات ثلاثة، ثلاثة وقسم. واقيلا السبعة قل ثلث. والمهم تفرقت انا وياك في الفجر. انا ما عرفت اخويا الربعه وثلث. يمكن. وتفرقت، قول لي يا ابو عروم، ملي تفرقت انا كانت هذيك الساعة 5:25. يمكن. ياك ابو عروم، ملي تفرقت انا وياك ابو عروم، اش قسمت انا وياك؟ لا قول، قول اخويا قول. السي عباس. قول اخويا الله ينجيك من الدرسه، راه الكذوب كتشد. انا راه كذبت. واستنى. شو اش دارت لي الدرسه؟ استنى السي عباس. لا قول لي اش قسمت انا وياك. ياك خرجنا من العرس؟ إيه. قسمت انا وياك اللي كتب الله، وقول لي اش قسمت انا وياك. قول اخويا قول. أربعة القريعات، تا خديتي جوج وأنا خديت جوج. ما تقولش قريعة، قول قراعي. ولكن أنا ماشي بحالك، تاختي دوك جوج قراعي نشطي في الزنقة. كاينة. وشربتيهم في الزنقة. ياه. إنك كتخاف من الولية. كاينة. أنا لا، أنا داك سيم سيم، أنا داكور أنا والولية. كندخل حتى للدار وكنشرب في الدار وكنوضر الساروت نشرب ونخرج. لا. نتشد. لا. اللهم تشدك من الدار اخويا. الله. لا، لا، في الحقيقة هي الدرسة كتضحك. كاين. اللهم تشدني مولات الدار ولا نشد اخويا نبداو. أحسن، لا، واحد. اسيدي لي القفه ولا ما قعدتيش وقلت لك ابا عروف ملي تفرقت انا وياك 7 وثلث ولا ما عرفت 8 وقسمت كلشي 7:25. دخلت للدار تمو الخير ودخلت، ما بغيتش نشعل الضوء بعدا ما لقيت انا الثقبه ديال ديك الساروت بمشقة الانفسي. ودخلت الوليه ناعسه، خليتها مسكينه ناعسه ونفيقها في نصاصه الليل. لا. ما جات. إيه. انا راني مزيان. انا عارف اللي كاين السي عباس. قلت لك ابو عروف ملي هي ناعسه خليتها ناعسه، قلت لها غادي نشط شي شوية باش ندوخ ونطيح هكا ونعس، انا راني مزيان. انا لا عارف اللي كاين. هذاك الشيء الوليه ناعسه خليتها مسكينه ناعسه. ايوا تمو الخير، حطيت الطبيله، حطيت الكيسان، وتوحشت امي. ايوا حليت لك القرعة الاولى، شعلت مع الكاس الاول، تبعته الكاس الثاني. وانا في واحد القاعدة بعروم ديما القطعة عندي انا كنقطع بالكاوكاو. قول لي يا لوليه ملي مشيت انا وياك للعرس شات كتخمل الكوزينة، خلطت لي القطعة. اش درت ابو عروف؟ خلطت لي الزيتون بالعظم، الزيتون مع الكاوكاو. حطيت انا سيدي تمو الخير اللي كتب الله، الله يسمح لينا. شديت الكاس سيدي الثالث ولا ما عرفت الرابع، ما يكونش الخامس. لا يكون، يقدر يكون العاشرة السي عباس، انت كتزرب. انا عارف اللي كاين. ياك مجهد انا. انا عارف. إيه. يا سيدي شربت. شي عندي بحال الفيلين. قلت لك يا سيدي شربت كاس العاشرة ما عرفت 11 مع الظلام، قطعة محطوطة قدامي، هزيت الكاوكاوة حطيتها على الدرسة ونورك تال نورك يا معروف. أنا مجهاد يا معروف. أنا يا طوري كيف الرحمة. توريكا ما فيها شفقة ولا رحمة. هاو ديك التوريكا ديال الظلام. وركتها، أنا راه مجهدة معروف. ديك التوريكا اللي كنورك قول لي هي ماشي كاوكاو، هي زيتونة بالعظم. عمرك ما عرفتي شتي شي زيتونة فيها توام ديال العظم؟ ملي وركتها وركت يا أبو عروف، ونحس بحال كوتسير كويش على العام، وراسي وزوز عليا وتوحشت امي، ما بقيت كنقشع والو. ضربت الباب ديال باب الدار ومشيت نجري. واحد الجار ديالي تيسكن حدايا هنا على اليمين، دقيت عليه واللي قاتلني في هذاك الجار. عمرو يا با عروب ما هضر معايا بالعربيه. كنت ما نهضر معايا يقول لي give me one smoke. ما عرفتهاش شنو هي هذيك give me one smoke. انا واش باغي يصمكني ولا الله اعلم. قلت والله تندق عليه، دقيت عليه، خرج قال لي qu'est-ce qu'il y a؟ قلت له ودي je suis tous les dents malade. رضخ عليا الباب ابو عروب وقال لي dommage intérêt. رجعت اخويا انا marche arrière ابو عروب على وعدي وسعدي، وطلوا لي ناعسه ونفيقها. لا مشيت دقيت على واحد السيد صديقي ظريف كيتهلا فيا، نوبه نوبه ملي كنتلاقى انا وياه في الدروج كيدور معايا، تا هو كيتهلا فيا مزيان، لا يتهلا فيا. يقول لي سعيد واحد الدريري على مزيناتو راجل معقول الى اخره. دقيت عليه تا هو كيعرف شويه في الشؤون ديال هادشي ديال الدراس وهادشي ديال غا. دقيت عليه بنت ليه كل كل مرمد. قال لي ياك ما كاين لباس في هاد النصاص هاد الليل؟ قلت له اخويا الدرس هو يعطيني الدواء مزيان. لا تهلا فيا، لا تعطاني الدواء، لا عرفتي اش عطاني ابو عروب؟ اش عطاك؟ واعطاني الماء ديال ال batterie ديال الطوموبيل. قال لي غادير ليها الماء ديال ال batterie وتفكرني، وتفكرته. وغادرت ليها الماء ديال ال batterie يا ابو عروب. وانت الديناري. وتكوليت وتبيرجيت. نط كنجري بديت كنشوف اش نعمل. راه الدرسه هذه راك مجرب اخويا، راه الدرسه ما درت هكا ما بانت ليا غير الباب ديال الطلاويط. قلت لي ليها اسمها الطواليت السي عباس. وقبل ما تمرض بالدرسه، ملي تمرض بالدرسه ما بقاش اسمها الطواليت، اسمها الطلاويط. قلت هي اللي غادا تنفعني. خدت سيدي واحد القنب ديال السكر ولا ما عرفت ديال السير ديال الصباط، وشديت هذيك القنب ومشيت للوبه ديال الطلاويط ديال الطواليت وعقدتها مع الدرسه. انا مجهد انا بعرف. لا. وغمضت عيني تا غمضت عيني يا بعروف وما شفتش في الباب. عطيت الباب النخال هو والطواليت ونطر نطرة واحدة يا بعروف دف. وانا نقول الله الحمد لله الله يا ودي. جيت ندور ابو لقيت الباب ديال الطواليت ولاصق ليا في الدرسه. واش هادي درسه ولا شنو هي؟ قولوا لي ناعسه ابو ونفيقها؟ لا ما نفيقها. واش بديت نخمم اش ندير ما ندير، وبديت صافي تروبلت ما كنت نعرف انا والو، وتوحشت امي شويه. وانا نقلب على ال sac ديال المراه. sac؟ ال sac موالفه ال sac كتلوحو. ملي بديت نقلب مع الظلام لقيتها دايره تحت راسها وانا نتشخوش. عاود ال sac تحت راس ديال المراه. انا مجهده بها، انا عارف، انا نعيق، انا بها. قلت شي حاجه هادي وانا نغفلها. صفرت ليها جيت ودنيها، ايه حيت هو لا كان واحد ناعس وصفرت ليه في ودنه ما تبقاش تشوفوا على 7 ايام. صفرت ليها حدا ودنيها وبقات فيا، درت جوج تصفيرات. كنت 3 ما تنوضش على 7 ايام ونصدق انا هو واحد. لا واحد. جوج تصفيرات مشات عند الله. بديت انا كنجبد ال sac لقيتها دايره لي قفل. ال sac عندو قفل. وانا نمشي لواحد الكلامونيط ونرق على القفل. حليت ال sac، عرفتي اش لقيتها دايره؟ جوج القراعي ديال القريعات ديال الروج. جوج قراعي وتفكرتينيش هذه الصحبه سي عباس. وانت فاش غادي هذاك الروج اللي يديروا العيالات هنا؟ قول لي العكار. هذاك غادرت ليها العكار يا معروف. قال لك الا درتي هذاك العكار للدرسه ما تنوضش صافي تموت. غادرت ليها. قول لي هي الاصل ديالها ماشي درسه درس. ما رضاش. قال لك علاش اللي ديري ليا العكر؟ هو راه نام وانا نسحبو درسه. او اتحدوا معاه الدروس الاخرين. ولا اخوك تروبلت مع المراه ناعسه الوليه. تروبلتا تروبلتا خويا شوية، هو يشد فيا داك الماء ديال ال batterie مزيان، شد فيا وانا نمشي. عبد الله نعست، دات لي واحد الغميضه، مشيت هبع الروح، مشيت شوية وانا نتشخوش، عقله ما سنزفط على انا عارف انا كنتصنت لك السي عباس. شي انا نتشخوش، هزتني شي حمى وشي برودة، قلت واقيلا مولاي يعقوب جا عندي ضيف، وحيت ما كنطيقش انا بوغطاط، تحاموا عليا 36 بوغطاط، كل واحد يجبد من جهته ولا اخو كله pièce détachée. شوية وانا نضرب راسي بواحد التصرفيقه، نط كنجري، الوليه ناعسه، فرقعت الباب ديال الدار، ما وقفت la gare. La gare؟ ايه درسه هذه. علاش la gare؟ الا الدرسه ما داتكش la gare، هذه درسه. لاش la gare؟ مشيت اسيدي la gare، لقيت ال train واقف، لقيت واحد السيد شاد واحد الصفاره، شاد واحد العصا في يدو كي شغل l'arbitre هذاك، غير هو l'arbitre ديال الترانات هذاك. قال لي، قلت له ودي واش هاد ال train غادي دابا؟ قال لي وطلع دابا الا غادي. قلت له ودي لا، ها كنفيق في السرويه ديال الصباح، عزيز عليا نشم السكة. قال لي ورجع الله وشم السكة ولا شم السفه، حيد عليا من هنا. انا رجعت اللور ويبان لي واحد الكابلي وانا نعقدو مع الدرسه، وجيت لل wagon الاخراني ديال ال train، قلت هذه الاخرى لوالديها. عقدت مزيان ومشيت لهذاك ال wagon وتقادي تقادي تبع الروب، لصقت مع الارض زعما والله ما نوض لي واخا يجر كاع. لصقت خوك مع الارض وشهدت وتوحشت امي. هذاك السيد هذاك اللي عنده الصفاره صفر ثلاثة تصفيرات، train sifflera trois fois، هذا صفر اخويا ثلاثة تصفيرات، train وينوض ب 700 في الساعة. اي نا اي قال لك هاو سوى انا قال لك زمان السرعة هذا. اي مشكلة عليهم راه ولا تمشي ب 700. وانت ما ديساش عليك الدرس تو يا سيدي. هذاك نقص هذه زيد القيسه وحده ماشي تكون 300 في الساعة ياك، والمهم 120 في الساعة، نقص 120 في الساعة. انا مغمض عينيا، train مشى، حليت عينيا لقيت ال train مشى، بقى غداك ال wagon. هادي راه ماشي درس عندك السي عباس، راه جنان. وهذه راه الحرب العالمية الثالثة هذه، وهذه ما بقاش درسها. قلت والله العظيم اللي ليها ليها. وانت كتعرف اخويا با عروب واش انا غادي نكذب عليك؟ لا. تتعرف هاد التماره، احنا كنخدموا بالعراسات بالليل والصهير، والصباح نمشي للخدمة خاصني نكون انا الاول، حيت انا اللي كنجفف ونسيق ونغسل انا الكرسي ديال الشاف بيدي وندير ليه الريحة، لانه الشاف ديالي هذاك عزيز عليا. وانت كتعرف هادشي كلشي، وهادشي كلشي علاش دايرو؟ على ديك الدريريه اللي عندي اللي كتقرا برا. هاد الايام راه صيفطت ليا، قالت لي ما بقاش يلحق ال bourse، راه صيفطت ليا، هما ما بقاش يصيفطوا ال bourse دغيا. ما عرفت السي عباس. ياك قالت لي شوف راه الا ما صيفطتيش ليا هاد الشهر ولا الشهر الجاي راني نهز اسمو ونجيب حالاتي. وهادشي كله على من دايرو؟ على من؟ قلت انا نمشي للخدمة واللي ليها ليها، اليوم نهضر مع الشاف يزيدني ولا ليها ليها، واحد فينا يتخصص انا ولا الشاف. درسه هذا ما غادي يلومني حتى واحد. وانا تميت اسيدي غادي للخدمة فين كنخدم. من قبل ما كندخل اسيدي للخدمة راك عارف كاينه واحد البلاصة كنفطر فيها كيقولوا ليها مقشاده. ودخلنا عليك بالله عمرك سمعتي مقشاده؟ ما قرينا تاعينا هاد مقشاده عمرنا ما سمعنا. وحده واحد توا كاتب مقشاده ويصلح الرادياتور. ودخل هذيك الضحك هاد المقشاده والله العظيم لا الدرسه كتضحك. ودخلت مقشدت مع راسي. يوم اللي دخلت ذاك المقشاده هذاك السيد مول المقشاده كان كريتي عنده، ايه عنده واحد ال carnet كان كريتي. ايه دخلت كريدي كتكريدي عنده الساعة. ايه لا الا خلصتو عاد تسمى الكريدي، قبل ما تخلص كتعود اسمها غير الكريدي. حيت ما كنخلصش من العواشر للعواشر. المهم دخلت هذيك المقشاده زوينة هاد المقشاده. دابا داك القافلة طاحوا ليه دوك جوج نقاتي، كي نعودوا نقولوا ليه؟ مقصده خصو. هو المهم دخلت عنده سيدي، شربت عنده واحد لتر ونص ديال اللبن ولا ما عرفتش ليه. وشوف دابا اش كتفطر السي عباس؟ اللبن. كندير ال vidange عاد كندخل، حيت في الخدمة عندنا حنا سادين الطلاويط، تيدخل لها غير الشاف صافي، انا ما يدخل لها احد، اللي بغى يخرج الخلا ماشي المشكل. ودخلت انا سيدي، كان دخلت للخدمة قلت انا غندخل وانا نتسنى الشاف، قلت لي ليها ليها. وهذا الشاف عندنا واعر، ملي كتدخل عنده الا هضر معاك بالانجليزية هذاك 6 شهور بالحبس، ما تزيد هضر. الا هضر معاك بالفرنساويه عندك من 8 ايام حتى 10 ايام ميزافي. اي انا قلت غادي نختار نهضر معاه بالفرنساويه باش حتى الا كانت 8 ايام بعدا اللي ليها ليها. وانا مع طاير ليا مع موحش امي مع ال train، راك عرفتي قضيتها. دخلت لعنده قلت والله الا اللي ليها ليها، غا هو دخل ما دقيتش، ما كاينش خوك انا مجهد انا. لا نعم. لا انا مجهد. دخلت بقى يشوف فيا ونشوف فيه، قال لي allez allez لا je suis parler allez. وملي هضر معايا فرنساويه قلت لي je suis parler مالك؟ اي je suis parler. قال لي ما عنديش الوقت، allez je suis parler. لا هو je suis parler مالك؟ Je suis parler. قال لي qu'est-ce qu'il y a؟ قلت له ودي c'est pas jusque là-bas، ماشي حتى لهيه زعما. قال لي c'est pas jusque là-bas، هي ماشي حتى لهيه، ودي ماشي حتى لهيه. قال لي allez parler je suis parler. قلت له ودي بغيت la panse. اش قلتي لها سي عباس؟ بغيت la panse. شنو la panse؟ زيادة. قول زيادة السي عباس. هذه زيادة. قلت لي بغيت la panse. هو يقول لي واحد الكلمة بالفرنساويه. رجعت marche arrière ومشيت عند الشاوي صاحبي، قلت له شنو هي خويا l'avance de la tête de l'fou؟ قال لي هي الزيادة من راس الحمق. رجعت في حالاتي، دخلت اخويا للخدمة وريحت، قلت ما كاين حتى مشكل، ولكن حتى الترقية. أو! قلت الشهر الاول طلع في السلوم اللي داري وتقول، العام الاول طلع في السلوم اللي داري وتقول، ال10 سنين الاولى طلع في السلوم اللي داري وتقول، وجاو غا من ورايا بعرو طلعوا في l'ascenseur وانا بقيت ديما في هذاك السلوم. هذا كاع زهر عند الوعدوني عند عباس، هذا كاع زهر عندي. مالي يا خويا اش داير؟ ها الدرسه ها la tête de l'fou، ها كي غادي ندير انا؟ وانا خويا اللي جاي يشكي عليا انا مالي inspecteur travail؟ اخويا راه حتى بحال همي، هذاك الشيء علاش شكيت عليك عمي. اش غنقول لك السي عباس؟ والله ما تساني حلوف، ما كرهت نرجع الناس تنفيق على صباح الخير صباح النور. انا عارف النهار اليوم ماشي هو هذاك، والله ما كرهت ترجع الناس. واسي عروب، حتى الا بغيتي ترجع تنعس وتفيق من جديد، انا راني ندمت اللي خرجت من كرش امي. كنت نبقى في le ventre ديال ماما، لاش نخرج؟ اش نشوف ما يتشاف؟ اش كاين ما يتشاف الا خرج؟ ما كاين ما يتشاف، لاش نخرج نشوف؟ لا ما نخرجش اخويا نشوف، نشوف ازمات الخميره؟ لا اخويا، نشوف الثقافة معزمه، نشوف اخويا المحسوبيه والصحاب ودونا ودونا. لا اخويا انا ما نخرجش، لا ما نخرجش، لا اخويا، لا ما نخرجش، ما نخرجش اخويا. آهين لو كنت كنعرف هاد القابلة هادي، وكنت كنعرف هاد القابلة اللي قبلاتني نهار الاول، كل شيء خت عليها ودورت معاها وطلبتها تخليني احدى المصرانه الزايدة. لا ما نخرج، ما نخرج، لا خويا ما نخرجش. اخرج اخويا ونصيد غير انا، ورانا اللي مصيد بعروب وما مصيدش حتى بالشبكه، انا مصيد اخويا غير بالسبيبه. شي انا لا تغوتش عليا اخويا عباس، انا من اليوم غوت عليا غير الشروب ولا سرقانه صافي اخويا، انا مصيد اخويا. سي عباس حنا صحاب خوت. ها نقول لك الحق وما تقلقش. قول اخويا. ندوي معاك بصراحة. ايس اخويا اصرح ولا يعدم ويجاب. مالنا اخويا؟ وصلح اخويا فمك. ها هو اخويا، صلح لي، قلت لك لا، انا ما جيت لعندك عاد تصلح لي فمي. سي عباس. نعم. كاين اللي فمو عاونو، فم ديما ضحك. انا صوب لي فم غير نهضر به في التليفون. واش عباد الله في الخدمة كلشي يهضر في التليفون، غير انا نحط يدي يضربني الضو. وعلاش اخويا؟ لا صاب لي فمي نهضر فيه في التليفون. شوف السي عباس، كاين الفم اللي ربح مولاه، فم بلا عار. تا هو زوين. وصلح فمك. ها هو قدامك اخويا. ما كاين مشكل. ها انا اخويا. ولكن اخويا إيه؟ خويا وحبيبي. ايه. انما انا راه هنا عندي شروط. اخويا يشرط ولا يعدم وجه. انا رانيني انا مجهاد، انا بعرف. انا عارف اللي كاين السي عباس، وياك اخويا تصنت ليك. ايه. حكيتي لي على المرض كله. ايه. سمعتك. سمعتك. انا راه بحال الطبيب انا. ياك اخويا. ايه. سمع. نعم اخويا. غير هو كاين حاجة. شنو هي؟ ما تخلطش اخويا بين الموسيقى اللي كنديروا في العراس وهنا. شوف اخويا، انا راني نخلصك. ياك؟ ولا ما خلصتكش حسب على الجوقه. لا. ها واخا اخويا. قول بسم الله. قول اخويا بسم الله. نبدا في الشروط. يلا اخويا بسم الله. قابل حبيبي. قابل اخويا. بسم الله. ويلي ويلي على كرسي كي داير. هاكا. وهذا غا مول الدرسات غير يبرا. لا زوين، خليني غندور. شوف السي عباس، انا خويا انا واحد الراجل معقول. كاينه. انت عارف اش كاين. كاينه اخويا كنعرفها. واش قالوا الولا؟ قال لك اسيدي هاك ورا ما فيها حزر. كاينه. وتيقولوا لي اول شرط اخر confiture. كلام حلو هكاك. وقالوا شي ناس ثاني كيمخموا مزيان، قال لك اسيدي اليوم الا بغيتي توحش صاحبك سلفو. وانا خويا ما بغيتش نتوحشك. ياك. ياك الغضيضير. دابا نقول بسم الله. اخويا اشريط ولا يعدم وجاب. ندوز الشرط الاول. دوز اخويا. يا بسم الله. هاني يا حبيبي، ها الشرط الاول، قرا. لا تسرع يا ابي اننا في انتظارك. وصوبوا الطريق، صوبوا الطريق وعرضوها وسدوا الحفاري. قال لا تسرع يا ابي. على ابي لا ما سرعش في زمان السرعة، شكون غادي يوكل ليه الدراري؟ هذه لا تسرع يا ابي يا سي عباس، هذه ممنوع الطلق والرزق على الله. تمول المقشده دايرة. يا اش قلتي في الشرط الاول؟ موافق عليه؟ اسيدي موافق، يصلح ولا يعدم وجه. ندوز الشرط الثاني. انا خويا اشريط اشريط. هاني يا سيدي قرا. وكتضحك عليا بعرو على التعافي قاري الانجليزية اللي كاتبه لي بالانجليزية. هذه الانجليزية سي عباس، وعليها الاخ ما طلعش في السلوم، هذا راه ما يطلعش في الدروج. هذه يا سي عباس الشيك غير مقبول عندي انا هنا. الشيك غير مقلوب، غير مقبول عندي هنا. كنبغي الورقة على اختها. متفقين؟ متفقين اخويا. صافي؟ صافي اخويا. نقول بسم الله. قول بسم الله. انا اخويا. يا بسم الله. يا بسم الله. انا شوف صوب ليا غا فم ديال التليفون وفم نهضر مع نسيبتي عزيزه عليا الله يخليها ليا. كون هاني يا سي عباس. بالك باغي تختن الدراري. tenue de combat. يلا اخويا بسم الله. بسم الله. حل حل حل. الله يعاونك. سي عباس حل. يتقلب لي الحلاقم. خليني نخدم السي عباس. وعندك يسحب لك انا فمي كاسرونه. سي عباس واش باغي تصلح فمك؟ وماشي بهذا المغرف يا راه عويشك فيها الرحمة وتقطع لي النفس. ويلي على تقلاب كي داير. جيب لي انا لوش قداش نايم. سي عباس خليني نخدم الله يخليك. خدم اخويا بلاتي يا حسن. ولا مالي انا. حل فمك. عرو ياك ما بان لك الكازو عندي في الدراس؟ واش بان لك شي جدر ديال شي شجرة ديال العرعار؟ واش واش انت جايب لي هاد الكوتسيزو هذا وتقول لي انا حل فمك؟ خليني نخدم الله يخليك. واش تخدم عباد الله بهاد الكلامونيط؟ واش باغي تصلح فمك؟ ما يصح فمي ولكن ماشي بان. حيد عليا الهم، سير حيد عليا الهم، سير قلب عليا، سير شوف ليا شي غاز وضرب ضرب ولا شي نوار، حيد عليا. والله يهديك السي عباس ما خدام. ويلي على ويلي على. الله يهديك. ما برات اخويا، تسنى برات. هاو الراجل جايب لي انا يسحبني طنق. اعوذ بالله من الشيطان. ويلي الله يهديك، وهكا كبعرف لا. حل فمك. هارو هاد البازوكا لمن؟ حل فمك الله يهديك السي عباس. واش تجيب لي بومبا ديال البشكليطه تقول لي حل فمك؟ وهاد اليد المهراز مالك اخويا، مالك عليك ما كاين باس. هاو كيفاش حل فمك؟ خليني نخدم اخويا الله يهديك. وتخدم اخويا بفمك بعد يد المهراز انت فين غادي اخويا؟ قول لي بعدا هاد البرا لمن؟ ليك؟ انا خو ديناصور. خليوني نخدم اخويا، خليوني نخدم. السي عباس واش هادو متفق معاهم يجيو هنا؟ انا اللي اتفقت معاهم يجيو لهنا. ولكن لا، خص تعلمني، لا كنتش اتفق معاهم وانا هذا محل ديال الخدمة. شوف ابا عروب، الهضرة اللي كنقولوها برا غادي نقولوها هنا لداخل. انا راه ما كتعجبنيش الهضرة اللي بقى يهضر هضر هضر برا وملي تجي المناسبات بدا تكذب. لا، حنا هضرنا اخويا في القهوة، خاصنا نهضروا تا سمعوها. حنا غادي نهضروا قدامكم وهاد الرمانه غادي نشتتوها. ولكن السي عباس انا راه خدام. حتى الا ما ترينيناش هنا في l'usine فين بغيتي نتريني؟ راه مشينا ترينينا في السطح وجراو علينا الدراري. كاين هادشي ولا ما كاين؟ أيوة. بعروب الله يرحم باك الا ما هضر انا ما ملتيش بريد. هضر اخويا قول. ما كاين مشكل اسيدي. يلا اخويا حبسنا الخدمة نهضروا. نهضروا اخويا. قول اخويا قول اللي كاين قول. ما كاين. احنا كنعرقوا. يلا اللي كان لنا عرقنا يدب راسه. اسمع البدره، هاد الكلام راه عليك. علي انا؟ معلوم. عيينا اخويا ما نهضروا برا، دابا ملي جيتو نهضروا هنا، نحبسوا الخدمة ونهضروا. اي ما كاين مشكل. علاه اخويا العربون ديال العرس اللي فات ما خديناه، هاو الغرامة ديال العرس ديال اللي داز ديال السيمانة الاخرى ما خديناهاش، هاو التسبيق ديال هاد العرس ديال البارح ما خديناهاش. هاو واحد ينفخ والاخر يضرب والاخر يجمع. هاو. اسمع اسمع، راك ما تمشي غير فين مشاك الله، وما تاكل غير اللي كتب لك الله. اسمع اخويا البدره، ها حنا لا تاكلناش في حقنا. الا حنا دايرين كضارب علينا ما تضربناش في حقنا. ما بارك الله فيك. سمعواه، انا الا بقى هاد التخلويض هذا راه غادي نشتت هاد الجوقه وكل واحد يمشي ينفخ في جهة. معلوم. او ثلاث سبيقات كاع سرطيهم. مالك اخويا؟ الغدر هذا. هاو اسمعوا السي، راه انا اللي كنطلع وكنهبط وكنسافر ونشمشم في الزناقي وفي الدروبه، وكندبر لكم على العراسات وعلى الختانات وعلى عيد الميلود وعلى العزو، وفي الاخر كنجيب لكم الخدمة وال cent pourcentage. البادرة حنا كنهضروا على الغرامة. اشنا حنا l'étage دار سفليه تبقى سفليه. حنا l'étage cent étages حنا mille étages. وتا 18 تا شكون يهضر على l'étage؟ وغاسمعوا بعدا، غاسمعوا، راني دبرت لكم في واحد الهدية كبيرة وكلكم غادي ترفحوا فيها. وتسكت اولي. انا اش قلت؟ وماشي هنا، في بلاد برا يا الباس، في لاس فيغاس. اش قال؟ شوف للراجل شي قلاس. خلاص. ديال الباسطوس ولا ديال الشباده؟ ولا سكوباس. وتسكت. اي خيار خيار اي. ولاس فيغاس. البادرة، لا تحقرناش اخويا، لا تحقرناش تشوفنا هكا وتقول لنا تجبد لينا هاد الهضرة. بعدا قول لي واخ طاحت وجبرناها، في كاينه اخرى تبو فقاس عندك التالي، واش قال لي بعدا؟ ولاس فيغاس. في كاينه هاد لاس فيغاس ديالك. لاس فيغاس السي عباس كاينه في انجلترا. والبادره على بالو. قرب مدينة كوبا البلجيكية بجنوب شمال إفريقيا الوسطى. في حدا البحر الأحمر المتصور. وراس عباس. وتسكتوي. انا اش قلت؟ وراس عباس ما تمشي غير فين نساك الله وما تاكل غير اللي كتب لك الله. البادر اخويا، حنا راه دوينا معاك على الغرامة. ماري. وتسكتوي وتسكتوي. انا اش قلت؟ وتقول واش عباد الله، انا كنقول لك غادي ترفح في لاس فيغاس وانت كتقول لي الغرامة. انا راه باغي نرفعكم للسماء. هاوي خبطكم مع الارض. وتسكت. اي خيار خيار. سي عباس، السي عباس، في لاس فيغاس كيموتوا على الفولكلور. ياك ديما ملي كاين شي كيكون شي اسبوع ثقافي برا كيديو غير الفولكلور، وبالخصوص داكشي اللي كنغنيو. واحد عدا واحد. سمعوا اسمعوا، هذا ما معاياش الغفي، هاد المقطعة انا اللي ممحنها، هم اللي نبغي نغنيها انا حيت انا اللي ممحنها، ما تمحنوهاش نتوما. وتسكتوا. انا اش قلت؟ وبهذه المناسبة السي عباس، بهذه المناسبة راني تكلمت. هي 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 البادرة. وشخصيا وبارتيليكس مع جيمي هاندريكس والبوفريكس، وقال لي يا جيمي هاندريكس وبارتيليكس لا بغاو يترفحوا هذه هي فرصة العمر. وتسكتوا. غادي نديو واحد هدية فوق الكارو من حبس كولومبيا حتى لحبس الكاتراس. انت السي عباس بيني وبينك واحد الغبابري مغبر مزيان كولومبي. ايه. شاف les affiches ديالكم في الحبس وعجبتوه. هاي هاي خيار اخويا. هاي les affiches ديالنا حنا في الحبس. وهي حنا مشهورين بعض. ايوا خيار. اخرها واحد 15 يوم دوز. ناكلوا فيها عشوه. خيار خيار. سي عباس راك تقصر معاه. كان سي عباس هذاك الكولومبي هنا هو اللي فين؟ اللي مغبر مزيان كولومبي اللي في الحبس. اللي في الحبس. اي اللي مشدود في الحبس. اللي مسدود في الحبس. بيني وبينك هاد الايام داروا واحد الصفقة جهنميه ديال الغبرة والتدريحه، 1,050,000,000 فرانك. لا، حيت هي دابا في كولومبيا 50,000 فرنك بجهد من المليار فلوس كولومبيا. سول مي انا تقول لك. وبما انه سي عباس هو كيدوز ال congé ديالو في الحبس وباغي يدير حفلة في الحبس، وحيت نتوما وجوه الحبس. الله ينعم. اسكت. هاي خيار اي. ما كتفهمونيش السي عباس، ما كتفهمونيش. تسكت وين؟ انا اش قلت؟ تقول راجل وجه الحبس. وجوه الحبس السي عباس، يعني مني غتمشيو تخدموا في الحبس ما تصوروش كيفاش غادي يستقبلوكم وكيفاش غادي يفرحوا بكم، وبالخصوص انت السي الدراقمي. لا تيفرحوا شوية. وحتى انت السي عباس. وتسكت وين؟ علاش البادي اخويا؟ انا راه تزدت قدام الحبس. لا منع الله. وكبرت قدام الحبس. بلا منع الله. وهاني باقي في الحبس مع حادة. بلا منع الله. اسمع السي، شتي حتى في الحبس كاع، حتى في الحبس ما تمشي غير فين مشاك الله. وما تاكل غير اللي قسم لك الله. حفظنا حفظنا. يلا كاين شي هضره اخرى؟ Bon. شنو هي؟ Bon دابا. Bon تما البدر هاد الايام ولا مجهد؟ واقيلا كتزيد سوايع في شي دروبه. سي عباس. شنو هي bon؟ دابا السي عباس غتوجدوا لي الاوراق باش نصاوب لكم ال passeport والفيزا. اش قال؟ انا سمعت الفيزا. واقيلا قال يزا. السي عباس ديما كتدخل لي الوسواس في دماغي وكتخليني نشك. ياك. انا سمعت الفيزا، ما عرفت. سولو باش تاكد، عاود سول. اش قلتي يا البادرة؟ غتوجدوا لي الاوراق باش نصاوب لكم ال passeport والفيزا. الفيزا. فيزا الفيزا. فيزا. الفيزا الفيزا الفيزا. والفيزا السي عباس واه. حيدها. لا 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 لا. الفيزا الفيزا الفيزا. والفيزا السي عباس. ويلي هذا الراجل تيحلم ولا ماله؟ دخلنا عليك بالله با عروب والتقديم بحالك. دخلنا عليك بالله، شحال هذه ما سمعتي الفيزا كدور عندنا هنا. وقونا با عروب. وشحال هادي يا سي عباس؟ تقطعت. جيت لعندنا حنا، شتي الفيزا ديالنا حنا خصها فيزا باش تدخل عند الفيزا. او يقول لك الفيزا ما حشمتي ما راعيتي الفيزا يا ابو الفيزا الفيزا الفيزا. الفيزا الفيزا. اويلي شو هادشي ديال الفيزا؟ الفيزا عدو الله. انت سمعتي اش قال الفيزا؟ واه شي سمعتها السي عباس. انا كنعقل بعروب على واحد الشبابي قدي بحال ولا قدك، واحد الشبابي كانت العائلة ديالو عنده النص خرج بكري زهق مشى صاوب ريقاتو الله يسهل عليه. النص ديال العائلة الاخرى هنا ايوا غالب الله بقى هنا تصير بقى. المهم بقى هنا هذاك الشبابي خدام حمد الله ويشكره، جمع شوية ديال الفلوس حمد الله ويشكره، قال غنصاوب ال passeport نصاوب الفيزا ونمشي نشوف النص ديال la famille ديالي اللي لهي. داكشي اللي كاين. الفيزا عدو الله. هذاك الشيء اللي دار. مشى سيدي صاوب هذا المسائل الوريقات الى اخره، صاوب كلشي الامور، خلص الامور الى اخره، صاوب ال passeport ديالو، غوت على واحد من الطاكسي هو ياخذه. مالك كتخنزر فيا؟ ما عرفت السي عباس، قلت لي ياخذوا ما عرفتش كيفاش. غادي يركب في الطاكسي. اويلي. وقول ركب في الطاكسي ماشي خادو. واه ركب في الطاكسي. المهم ركب في الطاكسي، قال مول الطاكسي الله يجازيك بخير وصلني القنصله ولا السفارة القريبة. ركبوا السيد في امان الله وحفظه، وصلوا خلصوا عنقوا ودعوا بسلامه. قال لي نزل ها السفارة، قال له ديرها ما بانش ليا، قال لي غير نزل ودور راه كاين. مزيان. هو السيد مشى بحالاته، هو غادي يسحب غينزل ويلقاها ويدخل الفيزا عدو الله. طل هذاك الشبابي اش كيشوف ابو عروب؟ 7 كيلومتر ديال العيالات و5 كيلومتر ديال الرجالة. كاين اللي تزوج في هذاك الصف وما خالش الفيزا. كاين. اللي طلق في هذاك الصف وما خدش الفيزا، كاين اللي ختن ولادو في هذاك الصف وما خدش، وانت كتقول الفيزا. حجبتي ما راعيتك. السي عباس. اجي شركت انا الطعام ديال الغوات. السي عباس، شتي بعدا ما فهمتينيش، ما تفاهمناش. شتي دابا الفيزا راه اهم من ال passeport. ايوا شنو؟ غتوجدوا لي الاوراق باش نصاوب لكم الفيزا وال passeport، صافي. وراه ما تعرف نيت، راه ترى بحال هاد البادرين ما تعرف حتى ما كاين هذا وراه يصور. خليني اخا، عافاك عافاك. قول اخويا هاد الاوراق اللي نديرو ديال هاد الفيزا اللي سلطتيها علينا تتا. اولا السي عباس. بلاتي، فين كتصاوب اولا؟ كتباع في الساكه. وتسكت. هاي خيار هي. فين ابو عروب كتصاوب هذا اولا؟ اولا السي عباس هي اولا. تا شنو هي ثاني اولا؟ اولا السي عباس هي رقم واحد. وهضر معايا بالعربية وقول لي numéro un باش نعرفك انا سير تقول راه الفيزا هذه. قول لنا اخويا الوراق ديال الفيزا. رقم واحد السي عباس. اييه. ورقة الوفاة. وهذه فين؟ والله يا خويا اش هاد الفال، ما ميت حد ولله الحمد. ها تبان لك انا شي واحد ديال اش هاد الوفاة؟ لاش هاد الوفاة؟ والسي عباس حنا فين غنخدموا؟ غنخدموا في الحبس. والحبس الداخل مفقود والخارج منه مولود. حباشي. هنيني. ثانيا السي عباس. ثاني فين كتصاوب تاهي؟ رقم جوج السي وقول لي عباس. بالفرنساويه راه numéro deux. انا راه مجهد. رقم جوج السي عباس ورقة الحلوف. وهذه فين؟ شنو هي؟ ورقة الحلوف. شنو هي؟ ورقة الحلوف. بعرو الاخ بلو مارين. ورقة ديالاش؟ ورقة الحلوف. عباد الله، وانتم من اللي ما قارينش تواضعوا واجيو عند اللي قارين يوريوكم وين. واش عباد الله هذه ورقة الحلوف، هذه الحلوف هذه. وشنو هي؟ ما حشمتي ما راعيتي، وتواضعوا عباد الله واجيو تعلموا القراية عند الناس اللي قارين احسن منكم. هذه الحلوف هذه. وشنو هي السي عباس؟ هذه ورقة الخروف، هذه خروف حلوف حلوف. قول لي يا ابو عروب، قول لي حلوف. تعلموا تعلموا تقراو تعلموا. قول لي هذه ورقة الخلوق السي عباس. وكي الخلوق كي الخروف، الله يرزقها الصحة والسلامة. وعندك السي عباس شهادة العزوبة. هذه زوينة بعدا. شهادة الخطوبة. شنو هي؟ شهادة الخطوبة. حتى هذه زوينة. شهادة السكنة. وهذه حتى هي زوينة. شهادة الحشمة. وهذا ويلي ويلي، انا ندبها كلها ندبها. تلاش الحشمة خويا. السي عباس راه حنا غنخدموا في الحبس، ومني نخدموا في الحبس خش الحشمة تطير منا. وتسكت اولي. انت علاش قلت؟ زيد اخويا. وعندك السي عباس ورقة ديال الشيره. هذه زوينة. الى التقاري يا وليدي دفل لي على وجهي. ثاني السي عباس غتقول لي الناس اللي ما قارينش يتواضعوا ويجيو عند الناس اللي قارين. شي مليح تال 8 وقسمين ولا 9 قلتولو ولا 11 وربع. واجي عندي للدار لله نعلمك الحروف. هذه شنو هي؟ ورقة الشيره. ما حشمتي ما راعيتي. انت باغي تصاوب لنا الوراق ديال الفيزا وكتقول لي هذه ورقة الشيره. هذه وشنو هي السي عباس؟ هذه التيره. خد بعرو وريه وتواضعوا. انا راني تواضعوا. الشيره قول لي. هذه ورقة حسن السيرة السي عباس. وكي حسن السيرة كي التيره الله يرضى. وعندك السي عباس الوراق ديال التحاليل. وهذه شنو ويلي؟ تلاش تحاليل ويلي. وباش يصوب لنا الوراق ديال ال permis. وناري وناري تسكت. عباس، السي عباس، الوراق ديال التحاليل، يعني غيديروا لكم التحاليل ديال الدم باش يشوفوا واش دمكم سخون ولا بارد. الا كان دمكم سخون، à ce point-là mes amis، adiós amigos. اي او سولني على لا amigos، كانت هي والوالدة عندي انا ما يتفرقوا. عزيزه هي amigos، كانت تاكل الفلفله بزاف حار. سول الوالدة عندي انا. راني السي عباس. اسكت اوي. علاش قلت السي عباس؟ راني السي عباس، الا كان دمكم سخون راني ما نضمنكمش. واخا خويا. راكم غتبقاو في الحبس حتى يبرد دمكم، وراكم ما تشوفوا غير في مشاكم. والله تاكل غير اقسم لك الله. حفظناها حفظناها صافي. وعندك اسيدي 100,000 ورقة قرفيه. بلاتي يا البدر، كاع الاوراق يهضر فيهم السي عباس، حتى القرفيه نهضر فيها انا. قرفيه هادي يا خويا. واحد. واخويا 100,000 ورقة قرفيه لمن؟ المول الفيزا و100 timbre و100 جوا. يا كوي انت تسطيتي تا 100 timbre ما سايرين نبيعو في البقر. وتسكت هاي خيار. اي هادو هما الوراق السي عباس اللي غتوجدوهم ليا باش نصاوب لكم الفيزا. هسه سمعت يا بعض. سي عباس. واهضر اخويا عروب. شوف خويا، خصنا نديرو اجتماع على هادشي. نديرو. وتجتمعوا عليهم. ايه مالكس، ايه تسامع عليك. مال مال مال، يلا اخويا. لا والله تدري. لا والله. لا والله. لا والله تكبر مني. لا. لا تكبر مني. نظام تبدأ. لا تكبر مني هضرتها تم اللوزين ساعة. قول عقول عقول قول لي. ولا عندوي. دوي. صافي. اوكي. اسمع البدر. راقيت الحشمة. قول اخويا قول. حنا خويا اتفقنا وقررنا اي باش كل واحد فينا في اجتماع يتكلف براسو. صافي. صافي. و tu vas voir. اي tu vas voir avec lui، tu vas voir. ومن بعد وغنتفاهموا. معروف قال لك نتفاهموا، قول لي. وشحال من فم بغى يتفاهموا تفاهموا معاه. شحال من فم تهرس الملاحد ما كيبغيش يفهم. وشحال من فم كيخصو يتهرس الملاحي كيقاوم الناس. وشحال من فم طلب الخدمة وما لقاهاش. وشحال من فم غتبسم وخدم. وشحال من فيم عيا ما يتزوق وما خدم. وشحال من فيم عاب كليمه ولا بقبله يا تفتحوا لي البيبان بغيت لك عدل. وشحال من فم غنى وجاب الله التيسير. وإلا بغيتي تعرف الواحد كتعرفو من فمو. وشحال من واحد هرسوا ليه فمو حيت ما كيعرفش يهضر. وراه كاين الفم اللي كيعض. وشحال من فم كيضحك وما كيبكي. والسي عباس وحل فمك، حل فمك نقول لك شكون انت. البال وانا خويا حليت فمي ودويت وطلبت حقي وبزياده. هي يلا هي هي. والله الا عبرت عليه قال لك تيرة وهذا وراق ديال الفيزا كي دايرين. سي عباس انا مزوق فيك، عمرهم ما باقيين يوصلوا لي هنا. واخويا راه الا ما ترينيناش هنا في الوزين فين باغيين ما يجيوش السي عباس، انا مزوق فيك. وصافي راه ما غاديش يبقاو. الله يحفظك. غنعود نترينيو في ال chantier. صافي اخويا وصل عندي. يلا اخويا. انا مزوق فيك. انا مزوق. يلا. اسمع السي عباس. شروط ما نعاودهاش. لا ما نعاودهاش. انا صوب ليا فم اللي نهضر به في التليفون. كاين حتى مشكل. صافي اخويا. اسمع. هنا. انا سيدي هنا عندي شي فم قدام، كاين الفم اللي عقل عليا من بون، وسير وسير. دابا انا غنشد العبار ونركب لك فم. اييه. ياك؟ الفم يكون زين. ما كاين مشكل. الا غير نضحك انا يدوب الشاف. صافي. يلا. غير انا مزوق فيك ما ديرش معايا بحال شي وحدين تعاملوا معايا وندمت. ما تخافش. واحد اسيدي راه ركب الفم وزاد غبر عليا ما بقيتش شفتو. واحد النهار انا جالس تبان لي كيدوي في القبة ديال سيدي عبد الرحمن وقبه برلمان هكا، وما جبدني كيدوي بفمي، ما جبد وضعيتي، ما جبد حقي. انكرني يا سي عباس بحال هذاك ماشي فمي. ياك. واحد اخر حتى هو خيص الفم وسط هاد الايام قالوا لي طلع. فين طلع؟ لا قول طلع. انا خليني ساكت. انا ساكت. هانا يلا. ها ما ديرش بحال. لا سيدي انا صوب لي غفهم ديال التليفون وديك l'avance de la tête téléphone. واخا. هاي. سرح دراعك يا سي عباس. هو واش جاب فم الدراع؟ وسرح اخويا دراعك باش نشد العبار باش نركب لك فم قد دراعك باش يكون قد فمك قد دراعك. هذه عندك اخويا. نشوف. صافي. حدا. نعم. تمام يا سيدي. سحب ركبتي لي شي فم ديال شي وليه. حدا جيبي المترو واجي تخدمي. حدا جيبي الخبزة مقاده. سهلة سي عباس، سي عباس. هادي ركب فم من دوك المعلومين. تعاوديها نصمكك. هذا السي عباس يا كي داير كي دايرة مولات الدار. ماشي شغلي. والله لا، والله لا حشومه عليك السي عباس. ويلي يا انت عمرك ما عرضتي علينا نشوفوا مولات الدار ولا عمرك جيتي عندنا نشوفوها. والله لا حشومه عليك. انا راني خايفة عن تلاقى انا وياها شي نهار في السوق ونولي مناتفه انا وياها، راك عارفني دي سابقيني. ماشي شغلي. انا مولات الدار كنسد عليها ما نوريها بعرو. مولات الدار ما توريها لحد. ما توريها لحد. ياك. ياك اخويا. وانا واخا توريتك مولات الدار. تلعب بحال اختي هذه تتلعب. قلت لك اختي هو قلت لك السي عباس ديرها. ها هو. ها حل فمك. 102. 102. ولا تي اختي عبرتي سداريو ولا l'autoroute وهذا ما بقاش دراع هذا. نشوف السي عباس. وين على انت 102؟ وانا هذا شنو هو كونه ديال الدريال؟ راه على عبار النمرة السي عباس. وقول لي النمرة. نشوف. مزيان هاكا مزيان. نشوف. عندك لساني. ما تخاف. مزيان. لاتي يا سي عباس. وقف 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 نشوف. زيد زيد شوية قدام. البس البس يا سي عباس نشوف. نعم. دوي دوي اسمع السي عباس دوي. هدر. الحرب. الحرب في كل مكان. الحرب في افريقيا، في امريكا اللاتينية، في اسيا، في اوروبا. الحرب. انا عزيز علي الحرب. انا من انصار الحرب. انا من هيته فيها يعود. علي شفيغن ناطي ماتيسفر ميلو دايمن ناطي شفوغي بيكنباور شوماخر. سي عباس نصلفهم. سي كيلي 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 كيلي. سي عباس صلفهم. كومي كومي كومي. حرقيه، ثم الحرب خاصو يتحرق. انا علاش خازنو؟ حرقيه. عندك الحق. بعرو. نعم سي عباس، هاني هنا. ياك ما ضربني شي موتور وهرب؟ لا. مالي مسلاني وزوز عليا. لا سي عباس، غير دابا. ياك ما قلت والو؟ لا. باقي عارف بلاصتي. تماما. واش ليا العبارة اخويا؟ ما هضرت اختي، ما قلت، ما تكلمت والو. قلت لك اختي. نشوف السي عباس. نعم. نشوف ديرها. باقي ما شديتي العبارة وماني عرقان. الخلعة هذه. الخلعة ديال العبارة. ايه العبارة. انا اخويا. نشوف هكا. زيد زيد، بلاتي بلاتي يا سي عباس، اجر لسانك مزيان. وقف السي عباس، وقف. شوف. هو هذا مزيان. مزيان. شوف يا سي عباس، شوف يا دوي يا سي عباس، اسمع دوي. دوي نسمع، دوي نسمع السي عباس. السياسة واخا يكون الإنسان. السي عباس. عرفت مالي ما قلت والو. لا. ومالي انا كنعرق وكنتسطع بوحدي، مالي؟ يا سي عباس، غير دابا انا كنخمم في العبار. ياك. باش نشد العبار يا قدي. لطيف يا لطيف، هذه ما تكونش ضربت كوتشي هذه. لا لا سي عباس. مالي انا، مالي مالي مسلاني وزوز عليا، مالي؟ لا غير الخلعة سي عباس. لا حول ولا قوة. اش قلت؟ اش كاين؟ يا لطيف يا لطيف. واقيلا لقيت لك الفم اللي جاي الدراع. واش كتسنى؟ سيربي. هي الأولى. يلا هو الاول. هي الاولى. قلت لك السي عباس. ايه انا صاب ليا فم ديال التليفون. لا كون هاني من هذا الجانب هذا، غير كون هاني صافي. انا ما هضرت ما تكلمت. لا سي. ما قلت حتى حاجة. ابدا. ياك. هان هاو ها هان. جايبه مشي قبر. قديم شوية، قديم شوية السي. وهذا راه antiquité، هذا اوكازيو دو سنان فرعون ولا شنو هما؟ نشوف السي عباس ديرها. ها هي، هذا فم زوين. فم زوين، غير كون هاني. يلا اول مرة غندير فيا. أول مرة. واخا خويا. غنشوف. هانا خويا عداك لساني. ما تخاف. عداك. يا ودي ما تخافش السي عباس، الله يهديك. بلاتي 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 السي، هاك بلاتي. برافو عليك العرض. وهذا وقف السي عباس، وقف. دوي اسمع السي عباس دوي. دوي اسمع. العيون. حل الشراجم. يا العيوط هما دايرين فيا. انا الوحدودي ود الوحدودي، يا دير الطربوش لا دير الطاقي، عينو في مصلحة صاحبو بالعربي. هذا زمان الرشوة ما زمان مول النية. يصلح لي الشاف. لا، اسمح لي يا سي، اسمح. هاكا جلس جلس، غنشوف بلاتي. ايوا دير ال confiture لا دير تقليل. كيفاش حكاية هاد الفم؟ هذاك اسيدي شحال هادي كنت خاوناه لك، كنت مرة مرة كندير نخدم بيه في العراس. يا كتزيدي السوايع من ورايا. يلا نعيش ايوا في la corniche، ايوا نقول للشفنج تعالى تعالى السي وانا انتي وانا. نعم. يا ديال التقليه ديال ال confiture. شلي ليه فمو باللواي باش ما يبقاش دواي، راه ولا دواي بزاف يخرج يفضحنا. والله الا اسمعيني اش غنقول لك بعدا. راه اللواي كاين تما، تخلطيه وتشلي ليه فمو باش ما يبقاش دواي، باش يسترنا، راه يخرج واش يفضحنا، راه كاع الفم اللي عطا الله عارفين، فهمتي؟ يلا. والله الا عندك الحق العربي. قلت لك السي عباس. قول لي غا عبيبيس. انت فين هو اللواي؟ راه تما انا. انا صاب لي فم ديال التليفون. لا كل هذا غير هو انا شديت العمار دابا السي عباس. ياك. ولكني راه خصك تحيد سنانك كلهم. او نقح فيها. باش الفم اللي غادي نركب يشد بلاصتو مزيان. واخا خويا اللي أنا. قلتي انا متساهل. هانا غادي تشلل فمك ثلاثة المرات. شنو هو هذا؟ هذا الدواء. ثلاثة المرات؟ ها. الدواء؟ دواء. ما عندكمش قوي البحث؟ غادي تقولب من بعد السي عباس. ياك الدواء. ثلاثة المرات. ربي ربي الدواء. الله. العربي، ها مشيت نكمل حوايج في الخياطة، راه الا بدلتي لي الفم راه تنوبك على راسك راه. الله يهديك الله يهديك يا حاجه، ويلي ابدا. انا انا غادي نرجعو كما كان. صافي. الشروط هي الاولى، عاد ديك الساعة نتفقوا، هادشي اتفقنا عليه ياك السي عباس؟ انا حبيبي كي دخلتي دابا انا شديت العبار، انا خدمتي فضيتها، دابا بقى الواجب اللي عليك انت هو تحط الامانه، ياك هادشي اتفقنا عليه السي عباس؟ واش كتسمعني ولا لا؟ سي عباس، سي عباس. خرجت عليا حادة، شربتي البنج، الجا ما فيقوا دابا. انا عارف النهار ماشي هو هذاك، انا في الاول قلت لك السي عباس كنت نرجع الناس باش نفيق على صباح الخير ونعاود النهار من الاول. واش غندير لك اخويا؟ انا ما عندي ما ندير لك، النهار خرج هكاك داير، دابا غنغطيك ونخليك تفيق على خاطرك. هاني يا حبيبي تفيق على خاطرك اخويا، هذا جهدي. هاني هكذا ابقى اخويا هكا تتفيق على خاطرك. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضلي تفضلي تفضلي، مرحبا مرحبا، تفضلي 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 لاله تفضلي. اش حب الخاطر لاله؟ شي نويب ديال الذهب، سنينات يتبردوا، اش حب الخاطر؟ فين غيكون مشى عباد الله؟ فين غيكون مش مشى؟ عنده يمشي لاله، ما كاين غير هنا اللي كيصاوب الفم هو انا. تفضلي تفضلي، بلا بلا مش راجل لاله تفضلي، ما عنده فين يمشي لاله، يدور تاعي ويرجع لعندي انا. تفضلي قلتي. هذا ما يكون غير انتحر. قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلتي الله يهديك الله يهديك. علاش هذا الفال هو حقيقة مول الدرسه مسكين كيجهل يضرب راسه مع الحيط. على دابا لاله الكلب حاشاك ملي كيجهل اسبابه الدرسه. ريقي نشف عليا. نجيب لك شي ماني دابا باردة؟ لا لا شكرا شكرا. قول لي ماشي فضول ولكن غير تكون شي 18 19. وعلاش كتسول؟ باغي تصوب ليا الحالة المدنية؟ لا لا، فهمتيني غلط. لا لا، فهمتيني غلط. لا لا، انا كنسول غير حيت كاين الفم الرباعي والفم السداسي والفم السباعي، هادشي علاش. تفضلي، جلسي جلسي جلسي. وزيد ولا سولتش فيها؟ لا لا، الله يهديك، التعارف مزيان. انا ما كنتعرف مع حد. لا لا، انا عزيز عليا التعارف. انا كنشري المجلات دابا باش نقرا فيهم غير الركن التعارف، لان انت مع من بغيت تعرف؟ انا الله يا حدا وما عمرها تعرف في هذا الزمان. شكون هذه اللي خرجت؟ مرا. وما انا قلت لك راجل، شكون هي واش بغات؟ وهي على ما قالتها حدا، شي واحد باغي ينتحر. يا ويلي، ما كنت بوليس ولا بومبي؟ ما ترناشو. ويلي يا حد، الله يهديك، واش انا نجري على ال client؟ هادي ماشي client، هادي راها تعبان، ولا قرصك سموه ما عليه دواء. ايه وسكا، الله يهديك يا حد، الله يهديك، صافي صافي صافي. مخلوض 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 العربي. هادي ما تكون غرامية عليك العين من العرس الاخر اللي خدمتي فيه. وزعما باغي خويك ما يعاود من الاول. طايره بقر ما شتي بابا عمر جاب الحنة والتمر. حده غادي نمشي ندير شوية الريحة ونرجع. الريحة كاينه. ويلي عباد الله، قال لي دخل هنا. فين غيكون مشى عباد الله؟ فين غيكون مشى؟ اش حب الخاطر الاخت؟ كنقلب على راجل. هنا؟ ايه هنا. علاه اخويتي هما تقادوا من الزنقة تتقلبي عليه هنا؟ ما فهمتينيش. ما فهمتينيش. ها خلي ديك الفهمه عندك، والله ما تخرجي يا تنجبد الكلاب ونردك الهرنونيه تسنى ما نخليها لك، وديك الساعة كوني سويهله. الا سميتك مرا حطي عليا يديك. متخلفة. يما. يا با. متخلفة هادي راها ما كتخلف حتى تعرف فين تحط رجليها، ماشي بحالك كتمشي تخلف لديور الناس. هادي دار، عيادة، قيصرية، حانوت، شنو هي هادي؟ سوق الكلب. ها هاش عليا في داري وفي محالي وبغات تدي ليا راجل. لا يحيك وبزاف عليك. حدا حدا دخلت عند والله، اش بغينا عند هاد الصداع كله؟ اش بغينا بهاد الشيء؟ شوفها سوق العيالات بعيد عليك. شهد على هاد المراة، مراتك ولا خدامه معاك ولا ما عرفتش شنو كتجيك. نسيبتو. خويا عروب. هاني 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 هاني. وفينك عروب؟ هاني هاني. فينك عروب؟ هاني. اوي وين فين كنت؟ هنا. اه هنا عندي. شوية. هنا. شوية سي عباس. واشرب ديك الزقيفه وانا نترفع. مات لي تعقلت اخويا، فين مشيت؟ غير هنا عندي. ياك اخويا والله. واش هذيك غوادالوبي ولا انا اللي ملوبي؟ هادو يا عدوة الله طوالو رجليك وليتي تلحقي عليا حتى لهنا. هذيك الساعة من اللي جاية كتبي ليا، قولي ليا، ما تغفلينيش. هادوي اجي لهنا. هذاك الشيء علاش بنشتيني؟ غادي طير حسب لي راسها الشوميشه بقات في الشعر مطلوق. وفاش بقات في شعر محزوم بحال رزمة الحمامة حادة حادة. عرفتها عرفتها وعرفت باها كتقرا في الخارج. تشك تعرفها وتعرف باها وتقرا في الخارج ولا ما بقى لك تخطبها؟ ولا انا كرهت كرهت انا كرهت. الشوفه فيها حاده الله يهديك. دابا هي كتقرا في الخارج، تهضر بسبعة لسون، وحنا تفاهمنا مع عمري الدارجة حاده الله يهديك، نبقى سبعة لسون. واه. وانت دويتي دابا يا دابا انا ما تديتش عليها أنا. ابدا. يا ويلي، وتا هي ما تعرف تتهضر، جاية تقفقف قالت لك جاي نقلب على راجل. مالها ما تقول جاية تقلب على باها ولا ما راضياش بيه حيت هو على قد حاله، ودي ظهر يا العربي من دوك اللي ما كيرضوش بوالديهم. ايوا بعيد البلا ولبس علينا يا العربي، الله ينجينا منها. شكيكو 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 واحد شكيكو شكيكو واحد شكيكو. ياك يا عباس، هذه هي الصحبة، هذا الخير كله عندكم، خليني نصدع مع حدا. صافي بان ليا ال plan، غنصوب لصاحبي عباس الدرقوم فابور. لا لا بزاف هاد الشويه. حادة جمعي مخك، الراجل عينيه خضار. اش المعمول اش المعمول قبل ما يفوت الفوت. صافي هذا ما تنفعني معاه غير البرا اللي باع ليا الشواف قميحه باش كيخيطوا الكفن ديال الموتى. غادي نخيط ليه بها حوايجو كلهم باش مني يلبسهم ثاني يموت عليه. اللي قلتها لي هي اللي كاينه. ها كل رشقه بهاد البرا شلب لك البلا، كل رشقه بهاد البرا على كلمتي ما تقول لا. قول نعم تجي في التمام. والعربي قلت فاطمة، والعربي قلت فاطمة. ها تهدى شريعة النبي. والعربي قلت فاطمة، وقول نعم تجي في التمام. والعربي نعم. قضية شدت. ها يا ويلي تعدلتي، اش كنتي كدير؟ كنت كنعجن. شوفه راه كلمتي هي اللي كاينه في هاد الدار. معلومة حادة كلمتك هي اللي كاينه في هاد الدار. اجلس. ها هو. وقف. ها هو. نقز. ها هو. اش عندك ما تقول؟ واش عند درقوم ما يقول قدام المجمر؟ ها؟ قلت اش عندي ما نقول قدام مالكة العمر. قول لي العربي. هو الحرس لاش مشيتو؟ ما ضحكتو مع بنات، ما شطحتو مع عيالات، ما قصرتو مع شيخات. الله يهديك يا حادة، الله يهديك. بعد العرس حنا لاش مشينا؟ اختانا. غير هو حادة باللي كان داخل العروس والعريس. قالوا لنا ما كاينلاش بقاو تلعبوا هنا قدام الباب، اجيو دخلوا لداخل ونشطوا الناس، وحنا ندخلوا. نشطت الناس يا حادة، نشطت الناس. ويلي ويلي واش من شطيح. شطو شطحتو. ويلي ونات واحد لاله مولات يا حادة. غير حطوا ليها واحد الميده طلعت دارت هكا والبلاصه تشتت. قالت لي بغيتوني بالحديد، جابوا لها قاعدة وقلت هاك بالك هاك بالك، الزلزال هذا ماشي شطيح يا حادة. ويلي لا الناس. ادوي يا الباندي، ياك قلتي ما نشطي ما شطحتي مع عيالات. لا ما فهمتينيش يا حادة، دابا هادشي اللي كنحكي لك هما كانوا لهيه وحنا كنا هنا مع الدراري الصغار. مع الدراري الصغار؟ ايه تمام. فلوس الغرامة فينا هما؟ ها؟ فلوس الغرامة؟ كاينين كاينين. يلا راهم لي. صافي كاينين يا حادة، كاينين صافي. راهم العربي واش نبدا راهم. لا لا حادة، انا بغيت نقول لك راه كاينين تمام. قلب معاك؟ ها هما. او انت فين القافيه؟ حنا في الخير مع البادرة، داكشي اللي عطا الله. واخا دابا نشوف هذاك البادرة تا. راه سير شغلك. واخا حتى. صافي في حبال الكتان على طول الزمان. يا ويلي. ويلي هادي غالبره. اما كون ضربته بالعصا اللي شريت من عند مول الكروسه اللي كيضرب بها الحمار، كرة غنقول ليه الشاشة الراره. والله الا جيتي في وقتك والحادقه، ودخلي دخلي. عيطتي لي لالا؟ لا وسيدي انا ما عيطتش لك، عيطت على السبانه. انا هو الصبانه. اتبارك الله عليك الاخت، اهلا مرحبا، اهلا مرحبا، مرحبا الصبانه مرحبا. ايوا والا جات على خاطرك الله يجازيك بخير، صلح شوية هضرتك راك معقل زعما. ياك اخويا، هي واش دخلك لداري؟ ايوا سيدي راه هي اللي عيطات عليا. لا سيدي ما عيطتش عليك، انا عيطت على السبانه. حتى وليتي تا هو السبانه؟ لا ولكن معايا الصبانه. قول لي الموضة الجديدة الصبانه ولات بال garde corps. تماما تماما. ولا قول لي هي كتصبر وانت كت encaisser يا الجن. تماما تماما. والله الا حشوم عليك يا طيح صحته وتتخلص. وشتي قولي باز البعرو اللي كيزردهم، قولي باز. ويلي العربية ويلي تما ما كيقفز ما تعرفش. لا لا باز، قولي باز البعرو اللي كيزرد. ويلي راه قال لك معاه. شوف الا جات على خاطركم الله يجازيكم بخير، فضيو معايا انا الاول نمشي في حالي، وهذيك الساعة الا بغيت تخاصموا تخاصموا. تخاصموا؟ تخاصموا؟ ما حنا على بالك اخويا تخاصموا مزيان. اسمع يلا طلق راسك، الصبانه غتدخل تلقى برا. عندك الحق العربي. واخا. يلا سير راسك، سير جيب هذيك تشيك تشيك ديالك يلا. اش من تشيك تشيك الله يهديك، والله لا ما فركتي هاد الوقت الا تنقيتي. وزيدون امي الحادقه التصبين ديالها ناصع ونظيف. غادي تسمحوا لي واحد الدقيقة هاني جاي. ما كاين مشكل. الا جات على خاطرك اجي عاوني. نعاونك، نخلصك ونعاونك مزيان. سير دبر راسك. دقيقة هاني جاي. الله يعاونك. حاده دخلت عليك بالله، حنا اش بغينا كاع بهذا الشيء؟ الصبانه لاش حادة لاش؟ لاش الصبانه؟ انا عييت ها انت شوف ها انا كفوف يديا كاع طابو. ما حلتي نصب التونيات ديال الفرقة، ما حلتي لهداك الشيء ديال الفوام، ما حلتي الحوايج الدار، انا عييت. غير قلت زعما ما موالفينش حنا في الصبانه، ما كايناش. من اليوم. الله يهديك حالي. من اليوم. الله يهديك وصحبي. بسم الله. انا الا جات على خاطركم غادي تقولوا لي فين كاين الماء وال prise ديال الضوء. راه الهي. فين؟ شنو هو بعدا هذا خويا؟ هذه امي الحادقه كتصبن وتعصر بسرعة والتصبين ديالها ما يتقطع ما يبهت. والله اللي حسب لي الصبانه مرا. انا ولكن العصر تقدم، وعام 2000 بقات ليه 4 سنين للعصر الجديد، عصر الحضارة. اليوم كل شيء صبح بالالات وبالروبوات، والمصانع استغنات عن اليد العاملة وهلكوا البشرية. كفر بالله. واخترعوا الروبو، لان الروبو ما يمرض ما يتعطل ما يطالب congé وما يدير اضراب عن العمل. ايوا عام 2000 بقى ليه 4 سنين وانتم مازال ناعسين. والتصبين ديال اليوم ما كاين غير تماره والعصير. اما هنا لالا عند ميمتي الحادقه تصبني في 20 دقيقة وانا واقف حداها مرتاح وكنتخلص. ويني شحال؟ قول لي بغيت نسولك، عند من ركبتي الفم؟ اش من فم؟ لا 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 الله يثبتنا على الشهادة. لا بغيت نقول زعما هذا الفم عندك كيخرج هذا الكلام هكا داير، كي درتي تفكرتي في هذه القضية؟ كي درتي؟ القضية فيها ان. ان؟ كيفاش القضية فيها ان؟ قلت ندبر على شي ان ما فكر فيها حتى شي واحد باش يكون عليها الاقبال. لان اليوم كما كتعرف شي كيسيري شي كيبزنس شي كيبيع في ال détail، وانا فكرت في هذه القضية هذه اللي فيها ان. هذه راها مسالة سهلة. ها انت غادي تعمل ال prise. تورك على ال bouton وهالقضيه فيها ان. ونزيدك في بعض الدول الاوروبية مثلا كتلقى les boutiques فيهم les machines بحال هادو، كتدخل الحويجات كيتغسلوا كيتعصروا وتعملهم في ميكا وتمشي في حالك. شتي انا لو كون عندي المحل، وزيدون انت كتعرف هذا الوقت المحل فين غادي تجبرو، ولا جبرتي خصك التسبيق ولا تشري الساروت. وانا ما عنديش، لهذا انا متنقل وعندي الاجازة في الادب العربي. قلنا وراء كل عظيم امراة، وقالوا وراء كل جمال عربي. وحباس عليا خويا، لا شي مشيت عليا بزاف. ايوا شنو ظهر لك؟ نعمل ال prise نورك على ال bouton دور الدورة. لا خويا حسن دور حتى شي دوره في الدرب، الله يسهل عليك. سير الله يعاونك. ايوا ال déplacement ديالي. déplacement على مالي يا خويا؟ انا غادي مسافرت غادي ليا بالكاميوات ديال الرملة زحاليكا. هليكا انا بغيت غير نعرف واش نتوما ناس تقليديين ولا ضد المعاصرة. ها حنا بغينا نغسلوا غسيلنا بالحضارة، بغينا نغسلوا غسيلنا بالمعاصرة، ماشي بطريقة تقليدية. ولا قول لي القضية فيها ان. ونزيدك ديالنا خصهم يفيقوا. واش عباد الله حنا عندنا زوج ديال البحور، وإلا ما طاحت الشتا ما نلقاو ما نشربوا، بحال الانسان البدائي. عصر العلم هذا، الات لتحليه المياه تسقي وتشرب وتتبرع. ولا قول لي حكا جدودنا بكري كانوا كيسقيو على الدابات، واليوم حنا تقدمنا ولينا كنسقيو بالبواخير. الات لتحليه المياه الحباب تنجيكم من العذاب. غسلوا غسلنا بالحضارة ماشي بطريقة تقليدية. ولا قول لي القضية فيها ان. اخويا باللي دخلتي والتعام قابلني إنا إنا إنا. بعدا باش نفضي معاك اخويا، انا كاع هادشي ديال ال prise والماء انا الضوء قاطعينو ليا والماء. قالوا لنا تحافظوا على الماء. ايه قالوا لنا حافظوا على الماء ديال الشرب. اياه ايه اخويا. نعطيك مثال بسيط. الشتا الا بغات تنزل كيفاش كتنزل؟ كيفاش كتنزل؟ واش كتنزل؟ كتنزل ولا ما نزلش نديرو لها تا غنجه. جاي تغنجة صديق البعير. الشتا علميا كتكون من البخار، الحرارة والبحر كيتبخر والبخار كيطلع للسماء وكيعقب ينزل. احبس فين ينزل؟ بخار يطلع وهذاك التبروري اللي كيطيح كتكسكسو عمتك. بخار تبروري حول القضية فيها إن. اسمح لي عامل اللي دخل هو إن إنا إن إنا إن إنا. كاين شي حدا؟ ايه إن راها ما سهلاش، إن عندها الحمية، عندها أخواتها. والله وشتو مع ريشتهم كلهم يا خواتاتها. مزيان. وجوه الفراكة. مزيان صوتني اخويا في داري. الحاصول ما كاين ما يتغسل، والقضية فيها إن. الصبانة يا الحاجة يا الصبانة. هادشي اللي بغيتي حدا؟ كنا هانيين مع لينا تولينا في إنا. هادشي اللي بغيتي؟ انا ما سمعتيش قال لك اهبش جبد حنش. اش بغينا عاد هادشي كله ولا لا؟ عييتي تمحنتي سهلة القضية، ديري والديهم في الجفنه وراني شتف عليهم. تا انا شحال هذا ما شتفت. هي الاولى. يلا هلا. ان ما عندنا ياك لاباس. علاش؟ والله الا زيدي. العربي هاوي يلا. هاكا جيبي تيغش. تيغش تيغش واحد. مزيان تبارك الله. قضية فيها إن قال. الروبو، وجيب الروبو هنا لا ما يصوتي. ها اللي خلاو لينا حنا الجدود، ها هو. شتف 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 شتف. يا تبارك الله عليك. شنو هادي، رقصه فولكلوريه هادي ولا شنو؟ هذه حداقه خلاوها لينا جدودنا. شنو هي؟ حداقه خلاوها لينا جدودنا. ماشي حدودنا، ها ماشي حادة. لا، داكشي اللي طرا قبيلة مع حادة. شو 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 عافاك، الله يرحم باك، انا كنعرفك انت ما كنعرفش حادة، الله يرحم باك. صافي، لا صافي يا خويا، انا الله يرحم والديك، انا داك حادة فرقني انا وياه، الله يجازيك بخير. سي عباس. اش كاين؟ مالك أنا؟ حادة. مالها؟ بغيت نعطيها ال carte grise ديالها. باغي تدونها؟ ايوا انا مالي؟ بغيتك تساعدني. برجل وحده. لا. اي. بغيت نحسك قريب مني. ها انا قريب منك، هذا مالو؟ ياك انا ظريف. الله يهديك الخريف. اش ما عليا درقوش، ما عليا درقوش، تكون راجل وتوقف. سي عباس. ايوا اي بخر راسك اسي. ايوا اسمع راسك، كون راجل. عقتي بيا مخدومة سي عباس. ايوا الا مخدوم بخر راسك، دوك راسك بفينيس. شاد الحالة هذه. هي جات. شنو هي تاني اللي هي جات؟ الله ينجينا وين تجيك. شنو هي تاني هي جات؟ زعما هي. ويلي هذا ما يصوب للناس الفم وقف فمو مدرقش. حتى شنو هي هي هي؟ يا قلت لك تقرا في الخارج. هي بنتي كتقرا في الخارج. هي. انا عندك جوج، انا عطيني علي في الداخل السي عباس. شنو هي اللي في الداخل وين؟ سي عباس الله يهديك، هذيك اللي جات قبيلة وقلتي ليها غوادالوب. هذيك. علاه سي عباس انا قلت شي حاجة عيب؟ ها؟ Je suis tourné. Je suis tourné. يا عدو الله. ها؟ حشمتي ما راعي؟ انا؟ ها؟ انا قلت شي حاجة عيب. الانسان يموت على ولادو ولا على بلادو. سي عباس انا قلت شي حاجة عيب. هادو هذا هو الشرف اللي بيني وبينك. مسيتيني في وليداتي. لا سي عباس. هذيك راه مرتي يا عدو الله. لا. هذيك راه مرتي يا عدو الله. غير ما اويلي ما لقيتينيش مرتك. وما هادوك السلوكه ديال دارك نهرسهم ليك. وإلا كنتي راجل هنا في الكانتينه على قبلك غادي نشرب 17 صندوق على غد ايدك اللي تمسني في عائلتي انا. اجي اختي معايا، يلاه معايا الكانتينه، معايا خليني نديها. اجي معايا. وين اخويا انت فين غادي بيا؟ وين هذا مالك؟ ها هي لا تبقاش. اكون هاني السي عباس، دابا توصلك اخبارو. شكون هو؟ هادو يا الدراقمي هي حصلت تتجوز عليا. انا؟ الله حادة ما تديش على المشوشين يا حادة، الله يهديك. انا ما وتا قدر الله كاع حادة، وبغيت نتزوج عليك كاع حادة، راه خص الموافقة ديالك. زيد قدامي. قضية فيها إن. شكرا للحضور الكريم. قدمت لكم فرقة مسرح الشعب مسرحية القضية فيها إن. الفرقة الموسيقية عزيز عبد السلام. المناظر عبد الحق الرئيس. تشخيص خديجة عدلي. محمد حراقة. مصطفى هنيني. جميلة شارق. والفنان المحبوب مصطفى دسوكي.